حكيم ازماني من ساكنة بوقنه بني انصار. كاين هنا كنعانيو بزاف من الحوايج، اولا خصوص الماء. الماء عندنا الماء المهم نقول لك واحد المرة في الشهر، وقول لي انت اش غدير في واحد المرة في الشهر بالماء؟ واحد المرة في الشهر ما كدير لك والو. وكاين ثانيا البناء على الباب ال barrière، مثلا بنادم باغي يدوز الباب ولا السرجم كيقولوا لك ممنوع، يعني الباب ولا السرجم ما فيهاش ممنوع، غير تحيد ورد. الصباغه كيقولوا لك ممنوع. كاين عندنا الديور هنا من نقول لك من 1960 1970 راه قريب يتهدموا، السطح ديالهم قريب يتهدم. كتمشي عندهم باش يديروا لك الاصلاح، وراك تما استنى عام عامين عاد يعطيو لك الاصلاح، ومن تما تكون الدار صافي تهدمات. وكاين عاود البحر، البحر في الوقيته دابا كيطلع عندنا كيوصل حتى للديور، خص يصوبوا. عاود كاين الطريق، الطريق راه مشى صوبوه ولكن ما صوبوه ما صوبش مزيان. والتلاميذ عاود كاين عندنا عاود خصنا شي l'ambulance هنا، كاينين الناس كيمرضوا، كاينين الناس كيموتوا ما كنلقاوهمش باش نديوهم، كاينين العيالات. المهم عاود الخدمة قليله ما كايناش، اغلبية في الوقيته ديال البرد الخدمة راه والو، بنادم يخدم واحد المرة جوج مرات في الشهر، وشنو غياكل بنادم؟ راه ما عندك ما تاكل. المهم معاناة كبيرة هنا كاينه في هذا الدوار هذا ديال بوقانه بني انصار. على الماء بعدا اولا بلديه بني انصار. الضعفاء ما كيعطيوناش كاع، ما كنستافدوش كاع من الدعم حنايا. كيجي لنا الدعم الدراري الصغار والعيالات كبار والمطلقات وهذوك اللي ما عندهمش رجال ماتوا لهم، ما كيوصلوا لهم والو. ديما هما ما كنسولوا القايد، كنسولوا القايد كيقول لك والو، ما جالنا والو، ما عندنا والو. حنا ديما ما عندنا الدعم، ما كنستافدوا والو من الدعم حنايا والو. حنا كاع العيالات بوقاله منطقة بني انصار، ولكن في واحد المنطقة كامبو، وما داروا لنا حضارية، وحنا ماشي حضاري، حنا قرويين، وحيدوا علينا بزاف ديال الحوايج. بحال عندنا واحد ال poste ديال المخازنيه عند الباب، كنجيبوا الجير باش نصبغوا ديورنا باش نقيو لولادنا، كيقولوا لنا ممنوع. كندخلوا لخمسة السيمان نصاوبوا الطواليت نصاوبوا شي حاجة، كيقولوا لنا ممنوع. كان عندنا الدراري يقراو transport والو، في الشتا كيدوزوا عليهم الشمكاره كيدخلوا عندنا حنايا. هنايا البارح جوج ثلاثة ولا ما عرفت زيد الشمكاره هنايا شديناهم، شداهم غير العيالات. حنا هادشي راه حنا في الحقره هنايا، بزاف د الحوايج خصنا حنايا بوقنا. كيحيدونا الماء، الماء كيجيو كيعطونا نقطة نقطة. دابا حاليا راه كنستعملوا غير الماء ديال البحر، والله الا الماء ديال البحر. عندنا الرجال الشراف، عندنا الدراري الصغار، عندنا البهايم، وكلشي كيحكروا علينا هنايا. الخدمة والو، البحر الصغير والو، البحر الكبير والو. كنديروا الصيف كنترزقوا في البحر الكبير، كيجيو كيحرقونا كلشي. دخلتي شي ciment كيحدو كيقول لك مسيزيه الحاجة ديال المغرب، عاش سيدنا، حيا الملك، اللاجور ديال سيدنا كيقول لك ممنوع. لا اللي غيجي يحيدنا الملك منا على عينا وراسنا، حنا ما نعسوش الاوامر، ولكن ما نعيشوش حنايا في الزبل، ونعيشوا حنا في القطرة ديال الماء، ونعيشوا كلشي مهدم علينا. ضروري خصنا نصاوبوا، خصنا نقيو لولادنا. واش حنا حيوان، حتى حنا انسان، حتى حنا بشر، حتى حنا فينا لحم فينا الدم، حنا ماشي حنا راه تما بحال الباين في الكوري. حسبي الله ونعم الوكيل في هاد المسؤولين، ما داروا لنا جمعية حتى حنا العيالات نستافدوا، حنا غير جالسين رجال والو. الدراري حرقوا البحر، شي مات شي سلك شي بالقاره ديال الخدمة والو. الخدمة الحقوق ديالنا كانسانين حتى هي الاول barrière لهي كيديرونا الحصار بزاف. حنا ولاد هاد البلاصة كيجيو من برا كيديروا اللي بغاو، ولكن حنا اللي خلاقين هنايا وتربينا هنايا كيقولوا لنا ممنوع. خمسة السيمان لا الاصلاح ديال الدور والو، كيقول لك ممنوع. عندنا الدراري كتقطر بعض المرات، كتقطر عندنا غير ال bouteille ديال الماء كتقطر، كنديروا البانيو لتحت، كنقولوا نصوب، كيقول لك لا سيري عند مارتشيكا، سيري عند الاجراءات. حنا transport ما عندنا باش نهزوا ال transport، هو كيجريو فينا بالادارات الادارات الادارات، حتى اللي كيقول لك مرفوض ما عندكش الحق تصاوبي. عندنا الطواليت، عندنا الواد الحارة غير متموره كتعمر علينا، كنبغيو نقيوها والو. عندنا بزاف الماء كيقطعوا علينا الماء، خصوصا الماء بزاف الماء، عندنا الماء والو، الماء في المشتى والصيف والو الماء. شكون غيسكن دابا في هادي؟ شكون دابا كتمشي عندهم باش يعطيوك الاصلاح؟ راه شوف راه قريبه تهدم، دابا انا راه واقف حداها راه خايف تهدم عليا. فين عاد بنادم يجي يعيش هنا؟ تمشي عندهم يقولوا لك صبر 6 شهور صبر عام، شكون غيصبر 6 شهور ولا عام تحت هذا الشيء هذا؟ راه منكر هذا، راه حشومه كاع حشومه. احنا رانا في المغرب بلاد الاحترام، بلاد حشومه كاع. شوفوا واش ديروا معنا شي حل تصوبوا لينا هاد. ولكن الاصلاح كيقول لك سير، كتمشي عند وكالة مارتشيكا، مارتشيكا يقول لك سير عند القايد، سير عند الباشا، من تما سير عندهم. المهم كيجيبوا لك بزاف ديال الحوايج، من تما قول جبد 6 شهور عام الى عطاو لك عاد الاصلاح. عاد شنو كيعطيو لك في الاصلاح؟ يعطيو لك شي حاجة قليله ما تقدرش تصوب بها هذا الشيء هذا كامل. يعطيوك 5 خنشه ديال السيمه، شنو غدير بها؟ تصوب لك هاد السطح هادي؟ ما تصوبهاش. 5 شكيع دير بها شي حاجة 3 متر و2 متر، راه منكر هذا الشيء. كيما قلت لكم انا راه خايف دابا تطيح عليا هادي، راه حشومه كاع، حشومه عيب.